الحروف الأبجدية الأردية. الحروف الأبجدية في الأردية على قسمين: الحروف المفردة والحروف المركبة. اليوم سنأخذ الحروف المركبة، عفوا الحروف المفردة. أما الحروف المركبة فنأخذها في درس قادم. فكما ذكرت لكم، أنا أقرأ هذه الحروف ونطقها وأنتم تقرؤون معي بعدي. جيد. ألف مد ألف ألف مد مد نعم، هنا مكتوب الحروف فننطقها، وبعد ذلك نستخدم نفس الحروف في الكلمات. مثلا استخدمنا هذه ألف مد في هذه الكلمة وهذه الكلمة، ثم ألف. نعم. طيب، أولا نقرأ الحرف ثم الكلمات. آرو. نعم، اقرأوا معي. آرو. آدو. آرو. آرو نعم. عارو عام. عام عام ونعم، معانيها موجودة هنا مع الصورة. طيب، آرو يعني خوف، عام يعني مانجو. الثاني ألف يعني آ أنار. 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 أنار أمرود. أمرود ب. ب. ب بلي. بلي بلي. بندر. بندر. بندر ألف مد وألف وباء، كل هذه الحروف تقرأ مثل العربية تماما. طيب، ألف مد يقرأ مثل ألف ممدودة، والألف مثل الألف العربي، والباء مثل الباء العربي. الآن هذا الحرف هذا لا يوجد في العربية، ولكنه يوجد في الإنجليزية مثل بي، فنقرأها بي. اقرأوا معي. بي. ب ب ليس بي. ب بي. ب ب ب نعم، بي. ب بنسل. بنسل ممتاز. بنسل بنكر. بنكا نعم. بنكا نعم، والله أحببت أن يرجع أو يقرأ معي كل واحد منكم، لأن هذه الحروف لا تأتي بالسماع فقط، بل يأتي بالنطق. طيب، فأحببت أن يقرأ كل واحد منكم. طيب، بعده ت. ت ت ت تربوز. تربوز تربوز تتلي. تتلي تتلي ت. ت टमाटर. टमाटर टमाटर. टमाटर टमाटर टैक्सी. टैक्सी تاكسي. نعم، تاكسي ممتاز. هذا الحرف لا يوجد في العربية، ولكنه مثل تي في الإنجليزية. فهمتم؟ تي حرف تي يعني تي. نعم. بعده سي. ت نعم. ت نعم، هذا تي. ساء. طيب، ظاهرا نراها مثل الساء العربي، ولكن مم. في نطقه فرق من الساء العربية. كيف؟ أن هذا الساء أصلي يقرأ مثل السين. طيب، مم. فلذلك نقول سمر. سمر سمر. كأنه تمام بالسين. وكذلك مم. سالس. ثالث ثالث. إيه. فالساء ينطق سادس مثل سين. فهمتم كلامي؟ فهمنا. أيوة مم. نعم بعده جي. ج. جي جهاز. جهاز. جهاز جيل. جهاز جيل. جيل فالجيم مثل الجيم العربي. بعده شي. ش. ش. ش نعم، شي. جي نعم، شي شي. ش ش. ش ش نعم، شي لا يوجد في العربية، ولكنه مجموعة مثل مجموعة السي اتش. على سبيل المثال نقول تشاينا أو تشين. أيوة طيب، change فمنه تشوزر. جوزة ليس جوزة. جوزر. شي شي جوزة. تشوزر. choose جوزة جوزة. نعم، جوزة تشوزر. شوزة شو شريا. شري. ش- شرية. شريا، ممتاز. شوية شرية.
بعده هي. هي حاء هي يعني هكة. حقة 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 حكة حكة. حقة حقة يا أستاذ كما قلت أن الحاء يقرأ ها في الأردية. أها نعم. فالحاء لا يقرأ مثل الحاء العربية، وإنما يقرأ كالهاء، فنقول هكة. حقة نعم. حقة هلوى. حلوة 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 بعده فتحة. لا لا، ليس حاء، ها. كما تنطق ها قلت نعم أيوة أن الحاء تنطق ها، فنقول مم. هكة وهلوى. فهكة يعني مثل الشيشة في هذا الزمن. هل تفهمون إيه الشيشة؟ إيه نفهم نعم. أيوة نعم هلوى يعني حلوى، نفس العربية. مفهوم. بعده خي. إيه خي نفس إيه الخاء العربي. إيه خربوزة. خربوزة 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 خباني. خوباني خوباني خباني خوباني نعم. ما معنى خباني؟ الله ليمون أعلم ليمون ولا ليس مش ده ليمون، مش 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 نعم. بعده دي. دي دي دروازة. دروازة دروازة دل. دل دل دروازة يعني باب، ودل يعني قلب، والدال يقرأ مثل الدال العربية تماما. بعده دي. دي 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 نطقه مثل الدال لكن مختلف قليلا. فلما ننطق مم. دال فنعوج اللسان ونلصقه إلى الخنق الأعلى. دا هكذا. دا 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 دال دا نعم. ومنه داك. داك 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 داك. داك فمن داك قال داك فقد أخطأ، لأنه ليس بالدال داك العادي. دا. داك عوجوا باك ألسنتكم. نعم، داك والصقوه إلى الخنق الأعلى. دال. داك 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 داك. داك وداكو. داك داكو. داك داكو داكو إيش يعني داكو عارف أعتقد قاطع الطريق. بعده زي. زي زي ذخيرة. الذخيرة نعم. ذخيرة طيب الذال أيضا لا ينطق مثل الذال العربي، وإنما ينطق زي. جيد. مم. نعم. إذا لما نقرأ الذال فنقرأ مثل زي ونقول ذخيرة. ذخيرة زهين. زهين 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 طيب. زهين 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 يعني رجل ذكي. ذكي نعم. بعده ري. ري ذي ري روتي. ري روتي روتي. روتي نعم. روتي الراء روتي يقرأ روتي مثل الراء العربية. روتي بعده ري. دي ري ري. نعم. ري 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 نفس ري الشيء هنا، هذا مثل الراء العادي، ولكن هنا نعوج اللسان ونلصقه إلى الخنق الأعلى. ري. ري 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 هذا الحرف لا يبدأ منه أي كلمة في الأردية، إما يأتي في منتصف الكلمة أو في نهايته. لذلك نقول مثلا بهار. بهار في نعم. منتصف الكلمة أو في نهايتها. نعم. أوكي بهار نعم كما ترون بهار هنا في نهاية الكلمة. بهار. بهار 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 معناه بهار جبل. بهار جبل بهار بعده زي. زي نعم. زي زي مثل الزاء العربي، نحو زمين. زمين نعم. زمين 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 هذا زمين ميم، هكذا يكتب ميم في الأردية. لو جعلنا هنا علامة الفاصلة هكذا فيصبح ها، وحينئذ نقول زهين كما أخذنا هنا. طيب نفس الشكل. طيب مهم. بس تحته هذه يعني فاصلة هي علامة الهاء، وبدونه يكون ميم. زمين. فهمتم زمين كلامي؟ أوكي زمين أيوه أيوه يعني الأرض. زمين بعده جي. ج جي
جي جي جي لا يوجد في العربية، ولكن نطقه بين الجيم والياء، فلا يكون زي حرف جي ولا الجي يكون الإنجليزي. نا. مثل جي في الإنجليزية، لكن ليس جي تماما، جي. جي إيه. فنقول أجدها. أجدها. نعم، أجدها. أجدها. أجدحة جالة. جالة. جا جالة جالة. جا جالة. جا جالة جالة. جالة يعني إيش، بيض ولا ثلج؟ هذا ثلج. نعم، هذا ثلج. لا نقول ثلج، أعتقد نقول برد. برد. نعم، برد. فهمتم النطق جيدا؟ جا فهمنا. جا جالة ممتاز. جالة بعده سي. سه. سيب. سيب. نعم، سيب مثل السين العربي تماما. سيب سيب سيب. نعم. بعده شيء. شي شير. سه. شير بعده سي. هذا سه. نعم، هذا يكتب صاد ولكن يقرأ مثل السين تماما. مم. مم. فنقول سي. سي سه. صندوق بدون التفخيم. صندوق. صندوق نعم، صندوق كأنه صندوق. سين. وكذلك نأخذ بعد قليل أن القاف أيضا لا يقرأ مفخما، فحينئذ يكون مثل الكاف، ونقول صندوق. صندوق كأنه بالسين إيه. والكاف. لا يوجد الحروف المفخمة في الأردية. حروف مفخمة لا توجد. نعم، كل حرف مفخم يقرأ بدون التفخيم. فالقاف كاف، صاد سين، طاء تاء، وكذلك ضاد زاء. طيب زي، اقرأوا معي. زي. سه. سه. زي زيف. ضعيف سيف. أحسنتم، زيف. ضعيف سيف. تنطق زا تي. يعني. نعم، تنطق زاء. طيب 4 أحرف يقرأ زي. 1، 2، 3، مم. 4. طيب بعده تي. تي بدون التفخيم كأنه تاء. سه. مم. نعم. تي توتا. توتا نعم. توتا بعده زي. زه. نعم. زي ظروف. ظروف ظروف. بعده ايه. إيه. عين لا إيه يقرأ عين إيه. في الأردية، وإنما يقرأ ألف. إيه. ايه. تقرأ ألف. نعم. ومنه آنك. إيه. آنك. عينك عينك إنك. عينك بعده غي. غي غي. غبارة. غبارة غين غبارة مثل يعني. الغين العربي تماما. غبارة. غبارة يعني بالونة. بالونة. بعده فا في. في فاختة. فاختة فاختة مثل الفاء العربي تماما. بعده كي كي. كي بدون كي التفخيم. كي كي. كي. كانشي. كنشي كنشي. طيب جنجي كأنه نون مغنن. كانشي. كنشي. ممتاز. كنشي نعم. بعده كي. كي كي. نعم، القاف والكاف كلاهما بنفس النطق. كبوتر. كبوتر. نعم. كبوتر نعم، كبوتر الكاف شنو؟ مثل الكاف العربي تماما. تمام. بعده جي. جي جي. جاجر. جاجر. كاجر نعم. كاجر جاجر. جاجر. كاجر فيوجد هذا كاجر النطق في العربية، ولكن في بعض اللهجات. أعتقد في لهجات مصرية وجزائرية، وهم يقرؤون صح. الجيم بهذا النطق. مثلا صح. في العربية الفصحى يقال جدا، ولكنهم يقولون جدا. مصرية. جدا. مصري أيوة. نعم، جدا. جدا. أيوة. طيب، فهذا النطق يوجد في العربية لحرف آخر. طيب، فجدا يعني جاء، هذا النطق لقاف في الأردية. يعني ينطق قاف. نعم، قاف، ليس كاف. قاف.
قاف فاجر بعده لام ليه. ليه لي ليه نعم. لومري. لومبي نعم. ري لومبي أخذنا قبل قليل بيقرأ صح بالشدة. ري صح نعم. لومري. طيب فاللام يقرأ مثل اللام العربي تماما. لهم نعم. بعده مي. مي مور. مي مر مور نعم. مور نعم كالميم العربي تماما. مور بعده مور نون ني. نه نمك. ني ني نمك نعم. نمك نعم. نمك إيه؟ ملح ملح. نعم كالنون العربي. نمك بعده في. في في تتنطق زي في الفاء في تتنطق فاء يعني لا ليس في فاء. في في كالفي في الإنجليزية. كالفي هي في كالفي هي. في معلش كأنه في. كأنه في فادي يعني نعم. بادي فادي وادي في العربية واد نقول وادي بالواو، ولكن في هي الأردية فادي. فادي وادي فادي هذا ايش طيب فادي يعني حديقة ولا نفس الوادي العربي. وادي يعني. ففهمتم تنطق تنطق واو. تنطق في تنطق ليس في. في في إيه. نعم هناك فرق بين في وفي. طيب فادي ففي يقرأ بهذا الحرف في الإنجليزية، وفي اف يقرأ بهذا الحرف. هذا مهم. في وهذا في. نعم. فيقرأ مثل في. بعده هي. هي هي هاتي. هاتي نعم هاتي مثل الهاء العربي. هاتي هاتي نعم. وهذا الذي ترونه هذا يسمى حرف مركب الذي نأخذه في درس قادم. إضافة كأنه بعده حرف مضاف يعني ي. يه ياقوت. ياقوت نعم لا يقرأ قاف مفخم، كاف. ياقوت. ياقوت نعم. ياقوت يعني ياقوت، نفس الياقوت. يكا. يكا إيش يعني يكا هذا يكا يكا يعني عربة الخيل. عربة الخيل وهذا الياء الثانية، وهي لا تأتي في بداية الكلمة، هكذا يأتي في نهاية الكلمة. طيب نقول أولي. اقرأوا أولي معي. أولي أولي. أولي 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 معناه نفس البرد. كم نعم. حرف أستاذ تقريبا 38 أو 37. الحروف طيب الأولية الآن هنا نلخص الدرس. فالحروف على 3 أنواع التي أخذناها الآن. الحروف الأردية الأولى مثلا، الحروف الأردية التي لا توجد في العربية. الثاني الحروف الأردية التي تختلف نطقا من الحروف العربية. والثالث متشابهة تماما، موجودة في العربية وتنطق مثل العربية تماما. طيب مثل لام ميم نون كاف، فهذه الحروف كلها تنطق مثل الحروف العربية. طيب ولكن هنا طيب بس لخصنا الحروف التي جديدة بالنسبة للعرب. فأولا الحروف الأردية التي لا توجد في العربية أصلا. فمن يقرأ هذه الحروف؟ ب بي. ب ب بعدين طيب الثاني ما أعرف الطاء ولا إيش الراء ذا تي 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 ت ت تي. بعدين نعم. جي تشي بعدين تشي. ش ش نعم. د د دي بعدين دي. د د نعم. بعدين ر ري ممتاز. بعدين زي جي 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 ممتاز. بعدين كا كي كي جي قاف. قاف تنتهي تمام قاف الآن الحروف الأردية التي يختلف نطقها من الحروف العربية. طيب من يقرأ هذه الحروف؟ حرف الثاء السين نطقه سا نعم نعم س. س بعد استنى س نعم
اقرا طيب، اقرا خالد. اقرا خالد. نعم، ليقرأ أي واحد منكم. ها. نعم، يقرأ ها. هي. ها. هي. نعم. بعدين زي. زي. نعم. بعدين سي. سي. بعدين مرة ثانية زي. زي. نعم، ضاد يقرأ ب- زي. مم. بعدين تي. تي. ممتاز. بعدين زي. ممتاز. بعدين اي. اي. نعم. اي. نعم. بعدين كي. بعدين بي. في. في. ممتاز.